هل تحملتي مسؤولية بعمر صغير؟ طبعا طبعا. ليه؟ قلتي الوالد كان غايب، كنت عم تفتشي عن صورة الأب الحبيب، ليه؟ وين كان بيك؟ ما أنا ما عشت مع بيي، يعني أنا كان عمري 3 سنين، 3 سنين لما أنه تركنا، يعني أنا وقتها ما كان عندي حدا يقول لي هيدا صح وهيدا غلط، عرفتي؟ بس الحمد لله أنه أنا عم بحس حالي أنه هلأ أنا ولا 10 رجال، لأنه مثل ما قلت لك تحملت مسؤولية من سن صغير، اشتغلت يعني تعبت، انأذيت من أقرب الناس لإلي. مين أذاكي؟ كثير عالم. مين أقرب الناس لأذوكي؟ أخواتي. شو عملوا فيكي؟ أذوني، أذوني كثير، يعني هني ما بحبوني أصلاً. ليه؟ يمكن لأنه أنا المفضلة عند أمي يعني. أخواتك من أمك وبيك؟ يعني عادة الخي بيكون سند لخيه. لا أنا ما عندي، أنا بدي أكون واضحة وصريحة، أنا ما عندي سند، يعني بعد الله ما عندي. لوين وصلت الأذية من أخواتك جليلة؟ بدهم يأذوني بشغلي، بحياتي، بكل شيء، كرمال إنه بس يكسروني. يعني أنا ما بيعنوني، بكل أمانة أنا ما بيعنوني أبداً، يعني أنا بشوفهم ما بعرفهم. ما بتعرفيهم؟ ما بعرفهم. كم خي وأخت أو أنتو؟ أنا عندي هلأ 2 بس بكفوني.